بدنا نروح على المدرسة، حبينا نشارككم ونروح على المدرسة. هلا ماشيين على المدرسة، طلع الطريق. هلا اليوم طلعت شمس، امبارحة كان مطر. كان مطر، هلا الشمس طلعت. الشمس هلا عم تغيب، ما بعرف. لا عم تطلع اليوم، في شمس. امبارحة كان غيم ومطر. اها كان مطر كبس، اما هلا صار ما في مطر ولا شيء، بس شوية هوا. بكرة نركب الصوبة. وصلنا على الطريق. هلا اسلامة وصلت نص الطريق، هوك المدرسة وهي اسلامة. كل نهار عم تحب تشاركنا شلون عم تروح عم تجي، مشان تكونوا معاها وتشجعوها. اليوم فايقة من الساعة 7 الصبح متنشطة. كان شعري منكوش. كانت بدها اياني اربط لها اياه قرن. لا بس انا يعني هيك حلو. وهلا اسلامة ايوه وصلنا المدرسة. متحمسة. ايه متحمسة عشان ادخل عند انستي، انستي الصف الاول. انستا لاسلامة بتحبها كتير، كل ما بتيجي على الصف بتعتمد وبتحط لها نجوم. انا كل يوم باخذ نجوم، لكن ايش باخذ؟ احسن. انا اشطر من كل. ضلي هيك متفوقة. انا اصلا بدرس، عم بدرس وما عم بطلع على شيء، عم بطلع دخل. قربنا نوصل على المدرسة. شاك المدرسة قربنا نوصل لها، ما بدها دقيقتين من بيتنا لهون. قربنا على المدرسة. ولا اسلامة وصلت عند باب المدرسة، شوفوا لسه الجرس ما رن. هاي مدرستي وهي مدرستي. هون وهون. مدرستي. هلا هلا اسلامو بدها تروح. لا برفع راسي العالم بالكامل. اسلامو وصلت المدرسة، شوفوا عم نقول لك bye. bye bye.